Hello everyone, this is Chef Nana with you all the way from Norway. In the following series, I will present you with restaurant grade recipes you can use in your own home. طبعا ما في طعام بناسب لكل الناس، وما في نظام غذائي بناسب لكل الناس. كل إنسان طبيب نفسه، ودائما يجب استشارة الطبيب. يختلف لما نحن بننزل وصفة، أنا أو غيري بننزل وصفة لل keto diet أو لمرضى السكري، هي ما بتناسب كل الناس. في ناس مريضة بالسكري معها ضغط، في ناس مريضة بالسكري معها قلب، في بعض أطعمة ما بتتناسب مع نوع دواء معين. كل إنسان معرض إنه يخطئ. يجب على الشخص إنه هو يتحرى المعلومة. اللي عنده مشاكل صحية يجب دائما استشارة الطبيب الخاص. هو أفضل مكان تاخذ منه استشارة هو الطبيب الخاص، هو أدرى في حالتك الصحية. إحنا بندي معلومات من عنا أو بندي خبرتنا إحنا، ولكن الإنسان عليه هو يتحرى المعلومة. الوصفة: عسل طبيعي لكل 100 جرام جوز الهند نوضع له 100 جرام عسل طبيعي. انتوا بتحطوا الكمية اللي انتوا بدكم اياها، بتوضع الكمية اللي بدكم اياها، نفس الوزن الاثنين. نخلط المكونات مع بعض، وانا حديكو كتير خيارات، حديكو خيارات بدال العسل. نخلط المكونات مع بعض وبنسكب اي وعاء متوفر عنا، وبنضغط مكونات جيد، بنضغطها اي اداة متوفرة عنا بنضغط فيه، ممكن في كوب بنضغط، المهم نضغطهم جيد. نضعها بالثلاجة أقل شيء 4 ساعات قبل التقديم والتقطيع، أقل شيء 4 ساعات. بديل العسل: 100 جرام دبس التمر، لكل 100 جرام جوز الهند 100 جرام دبس التمر. وإذا أنتوا بدكوا أعملكوا دبس التمر، وصلوا الفيديو ل 4000 like. بعرف إنه أنتوا معنيين في وصفة دبس التمر. ممكن وضع أي نوع مكسرات اختياري مع الخلطة، جوز، فستق حلبي، اختياري حسب ذوقكم. نسكب أي أداة متوفرة عنا، ممكن في الزجاج، ممكن في ألمنيوم، في أي شيء متوفر عنا بنسكب المتوفر عنا. بنضغط جيد. ممكن نوضع مكسرات بعد ما احنا نعملها نضغطها، نوضع مكسرات ونضغطها تاني، بكون الشكل كتير روعة. وهذا حسب ذوقكم، أنا بديكو فقط خيارات. هيك طلعناه من الثلاجة، وهو يفضل 4 ساعات، ولكن أنا استعجلت عليها، هو يفضل أقل شيء 4 ساعات. مثل ما انتم شايفين كتير روعة، عشان احنا نقدر نقطعها ونقدر نتحكم فيها. ممكن احنا نعملها، حفرجيكم ايش ممكن نعملها، مثل هيك كرات نعملها، او نخليها مثل ما هي مربعة حسب ذوقكم. تشكيل انتوا بتشكلوا حسب ذوقكم، يا بتخلوها مربعة يا بتعملوها مدورة. ممكن نعملها هيك مربعة، نخليها مثل ما هي. يعني الموضوع بسيط كتير سهل. بنطلعها من الثلاجة نفس الشيء، وبنقطعها أي شكل انتو بتحبوه بتقطعوها. انه الزيادة حنعمله طبب، حنعمله للزيادة، يعني مش حنرمي ولا شيء، حنستغل كل شيء. اعملوا اللي بدكم اياه، انا بديكم فقط خيارات. مثل ما انتو شايفين نعملها بشكل كرة، انتو قطعوا بالشكل اللي انتو بتحبوه. هي كتير روعة وكتير صحية. ممكن مربعات حسب، ممكن نزينها بالجوز. مثل ما انتم شايفين كتير هي روعة وكتير هي مميزة، وطعم بصراحة كتير روعة وما بدها مجهود. ممكن نغلفها ممكن نعمل مشروع صغير بالبيت، نغلف، نبيع، يعني بكيفكم. ممكن أيضا نلفها في ورق ألمنيوم، ورق سليفان نلفها، كل هذا متوفر في الأسواق. الورق الألمنيوم متوفر في السوق، والنيلون سليفان متوفر كله بالسوق، أنا متوفر. يعني ممكن انتو يعني تعملوا مشروع صغير في البيت، وهذا كتير مناسبة. يعني الواحد بياكل أكل صحي وبيعرف شو بياكل. في أمان الله. انتظرونا بوصفة جديدة. أتمنى الاشتراك بالقناة. شكرا كتير لكم. إذا عجبكم الفيديو تعملوا لايك. مع السلامة.